السلام عليكم احلى متتبعين ديالي. اليوم فيديو جديد اللي غادي نخدموا فيه واحد الوصفه اللي كتعالج نزلات البرد وهي غنيه عن التعريف. فاليوم غادي نخدموا الوصفه ديالنا من التين والزيتون او الشريحه او الكرموس المجفف، كله شنو كيقول ليه. فهو مذكور في القران الكريم وعنده واحد الفوائد العظيمه جدا. وباش غنهضروا على هذه الوصفه في الفيديو كيشرح راسو، انا غنهضر لكم على المنافع ديال التين اللي غني جدا بالكالسيوم والبوتاسيوم والمغنيسيوم وكذلك العديد من الالياف، وواحد تقريبا 50% ديال الماء في الحاله ديالو اللي كيكون في النضج. يعني هذا البوتاسيوم فهو مفيد جدا للمرضى ديال القلب او الضغط، فهو زوين بزاف وكيقاد بزاف هذوك قاد ضغط الدم كما كنقولوا، وزوين حتى الكالسيوم بالنسبه للناس اللي عندهم الالام في المفاصل. فالعديد كيهضر عليه خصوصا عن التناول ديالو في الليل، واكيد ما غاديش نحتاجوا نهضروا على جميع العناصر اللي فيه، فكل عنصر عنده واحد الفائده ديالو في الذات ديالنا. فهاد الوصفه فهي كتقوي جهاز المناعه ضد النزلات ديال البرد او هاد لاغريب اللي كتكون دابا ديال البرد والرواح والسيلان ديال الانف. فاحنا كناخذوا الشريحه ديالنا كنشدوها كنغسلوها مزيان وكنقطعوها على زوج او نخلوها واحد شويه مده 10 دقائق في الماء، عاد نقطعوها باش تجينا تقطيعه مقاده وسلسه. وغادا ناخذ الدروس ديال الثومه اللي تكون حمراء بالضبط، هذه بالضبط فيها بزاف ديال المنافع اللي كتقوي جهاز المناعه. فكنشدوها وكنقسموها وكنعاودوا نحلوهم كامل كما كتشوفوا في الفيديو اللي كيشرح لنا راسو براسو. فغنقطعوهم كاملين وغادي ننزلوا فيهم هذوك المزيودات ديال الثومه، ومن بعد غادي نحطوهم في واحد الكسكاس، غنخليهم يفوروا مده ديال 40 دقيقه 30 دقيقه، ولكن احسن كندخلوها 40 دقيقه وعلى نار مهيله جدا، ونخلوها اللي حتى تهض لينا مزيان. ناخذ واحد السلوفان اللي غنزمتو عليها داك الصاد باش هكا كتلبس لينا بداك البخار، وحتى ديك الثومه كتعسل لينا بديك الشريحه وكتمتص لينا جميع المنافع، وحتى المنافع ديال الثومه كتطلق لينا في الشريحه. من بعد ملي غادي نزولوه ملي غادي يطلع فيه الفوره وغادي يفور لينا، ونحاولوا نكثروا الماء بزاف من الاول، ما نبقاوش نحلو نزيدو، ونشدوا شويه ديال الزيت البلديه مقدار تقريبا انا عندي هنا 12 حبه ديال الشريحه، فانا درت لها مقدار ديال كاس العنبه، وانتم كتزيدوا الكميه على حساب اللي عندكم وتضاعفوها اولا تنقصوها. من بعد فقط كنشدوا واحد الكاسرونه كنسخنوها، كنزيدوا فيها داك شويه ديال الزيت غير كيدفى، كنشموا الريحه ديالو كنطفيو، ما نخليوش حتى الغليان، لان الزيت الزيتون كما كتعرفوا كتولي مسرطنه في درجه الحراره ديال 100 درجه سلسيوس او 130 ديال كلفن. من الاحسن اننا نشموا ريحته نطفيو عليه، نديروهم في واحد الهاشوار، نمزجوا كل شيء ونديروهم في واحد الانيه ديال الزاج، نحتفظوا نزيدوا عليهم الزيت ونديروهم في واحد المكان اللي يكون مظلم على الكميه اللي عندنا ديال هاد العجين، باش هكا